اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم، شلونكم بنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم حبيت اشارككم يومي واذكر هذه الوصفة. يوم العصر نزل مسج زوجي مقطع فيديو هذه الأكلة أو هذه الطبخة، شيف طابخها. أنا راح أسميها، طلعت الاسم أنا وحدي، مندي دجاج. أوكي، أو كبسة دجاج. هي تقريبا هيك شكل وهيك طعم. فاتصلت بيه قلت له صلوا على محمد وآل محمد بنات إذا وصلتوا وبعدكم تشاهدون الفيديو. اللهم صل على محمد وآل محمد. اتصلت بيه قلت له حبيبي شنو مشتهي هاي الأكلة؟ قال إي والله سويها لنا للعشاء. قلت له تدلل حسويها. قمت رأسا طلعت الدجاج على مود يذوب بالفريز. احنا الحمد لله على طول متوفر الدجاج بالمجمدة على طول، يعني أكثر شي أكثر من الخضار، لأن كلش نحبه وأسوي بنكهات وطبخات ووصفات كلش هواية. وذكرت لكم أني كلش هواية، كل فيديو اللي أشوفه وكل فيديو اللي يشوفه زوجي تعجب الأكلة يقول لي سوي لي إياها. اللهم صل على محمد وآل محمد. المهم طلعته، أنا مقطعته وغاسلته لحد ما ذاب. قليته رأسا، قليته بس رشيت له ملح، وبهذا الشكل أصبح. شوفوا شكله صار بهذا اللون الذهبي. أنا مغيرة ما فاتحة سناب، ما مصورة يعني بالفلتر أو شي، فما أعرف التصوير شوي محلو هنا. قطعت بصلتين كبار جوليان بهذا الشكل، وقليتهم بنفس الزيت اللي قليت بيه الدجاج. صح هواية، بس يعني هي هالطبخة هو هيجي يعني نظامها أو مكوناتها. خليت الدجاج على جنب، قليت البصل هماتين الشوح وذبل عندي وأخذ اللون الذهبي. طلعته رجعته بجدرية، خليت شوية زيت وخليت البهارات، بصرة وكاري وكمون شوية وظرف ماجي. أكيد الملحام خليه على الدجاج وخليه على البصل. وهسه حخليه على الرز. حركته كل زين. أنا عندي طماطم شفتوها بالبداية، بس كنت دا أشرح طماطم وثوم وزنجبيل، نطحنهم بالخلاط ونصفيهم بعد ما قلينا الدجاج. انتو شاهدتوا خطوة بخطوة. ضفنا صوص الطماطم هنايا بس ما ضفت معجون. اوكي، بعد ما فار شوية خليت الدجاج، ما راح اخلي مي هنايا او شوية. انا خليت على مود البقايا الصوص اللي بالخلاط، قلت حرامات يعني يبقى. حركته هيك شوية وخليته، وشوي اجي شفته مستوي. كل شوي تلاحظينه من تشوفينه تمام مستوي تطلعي. انا نصيت النار كلش 20 دقيقة ضبط استوى، وفعلا الشيف قال 20 دقيقة يستوي، رغم ما اني اجيب الدجاج كبار. اي طلعته بهاي الطريقة. بقى الصوص بالجدر. شنو حنسوي؟ حنضيف المي، نزيد كمية الصوص، هماتين يفور شوية. نضيف الرز النقعين احنا وغاسينه مسبقا. كل شي ما اخليه. انا ذكرت التوابل او البهارات اللي خليناهم بالبداية. ضفت بس الرز وشوية ملح، حركتهم. بقت كل شوي اجي اراقبه احركه على مود يعني مو ينشف وما ادري بيه، لحد ما نشف. قلبته وهدرته ورا شوي بس 5 دقائق او اقل. اجيت خليت الدجاج وعفته يتهدر كليته سوى. طعمها دمار تخبل. زوجي قال على طول سويها. اني شي شوف نعتمد عليها وكلنا نحبها. او كان هذا شكلها بعد ما صبيت، وطعمها كلش طيب. انصحكم بنات تجربوها. مندي على طريقتي. هذا شكلها، غيرت الاضاءة وصار طعمها كلش والله روعة روعة. سهمنا وسهمكم الف عافية. وهنا يصادف 12 بالليل، اولاد قالوا ماما مشتهين حلا، ما متوفر عندي شغلات هواية، واصلا اني مالي خلق والله العظيم. كنت بوقتها كلش تعبانة، غاسلة هواية فراش
ومسوية هواي كوب وفطائر وتعبانة كلش. فالمهم رديت أكسر بخاطرهم، قلت خطية الساعة 12 بالليل عبالي أنام. قمت سويت كيكة أم ال5 ملاعق، ما حبيت أذكر لأن أنا هواي ذاكرة تفاصيل وماكو وحدة من عندنا ما تعرفها. 5 ملاعق شكر و5 زيت وبيضاية وبيكنج باودر وفانيلا و5 ملاعق طحين. ها هي مناسي شي. المهم جبت بالطاوة أو قدرية صغيرة نتينها هماتين زيت ونضيف المكونات كلها نخليها على الطبخ نار وسط هادئة كلش. ورا ربع ساعة نصف ساعة حسب ايش وقت تكمل نطلعها، يعني تكمل تبرد تستوي على فكرة من فوق ومن جوا. تسوينها بالعود الاختبار، اذا العود يطلع نظيف مستوية. انا على طول كنت اسوي اذا كنت يعني مستعجلة وما له خلق وهم يلحون علي، بس انا على طول اسوي ذيش الكبيرة تبقعتهم 2 أو 3 أيام. هم على طول يحبونها ام الصوص او البركانية بالشوكولاتة. كان هذا كملتها بعد ما بردت ضفت الصوص واكله وسويتها 4 أقسام. هم 3 أولاد، بس ابني الكبير كان كلش مشتهي، قلت له قطعتين إلك. وهناي كم مراتيني باليوم، هناي صادف يوم الجمعة اني كنت اشتغل مكثف اليوم بيومه، وشغل ودراسة واولاد وتنظيف وطبخ وغسل، ونفسيتي كلش تتعب، على طول متعصبة، نومي قليل، يعني كنا وين كل نوم نقعد الظهر وعلى راحتنا، كل نظام نتغير. اكيد هاي الامهات كليتها تعاني. فقررت راح اسوي نظامي ايش عندي، شنو اسوي اكل. اسوي يوم الجمعة او يوم السبت، يوم عطلة الاولاد، ما راح يعني انخبص واتعصب ليش. المهم هناي كويت ملابسهم كلهم قمصانهم مال المدرسة، الاولاد والبنوتة، والالوان قمصان زوجي. هاي الفترة زوجي دا يلبس تيشيرتات او بديات. كويت لبس قميصين للاحتياط، خاف يعني ساعة 9 يجي يقول لي اريد قميص. كويت له. كويت ابني الكبير 5 قمصان، وللبنوتة هماتين 5، والابن الصغير 3 لانه عنده جديد بوقته لحد الان ملابسه، وعندي تيشيرتات هماتين يعني هالنوع المين كوي. كويتهن كليتهن وعلقتهن. صادف هذا الابن الصغير هذا قمصانه 3، وهذا ابني الكبير 5 قمصان 4 5 خليتهم كليتهم، رتبتهم زين، علقتهم كل من بالكنتور مالته على مود يعني هم طبيعتهم يبدلون يوميا. فكويت لهم 5 تقريبا يعني الأسبوع كفي لهم. وهماتين قمصان زوجي خليتهم بالتعاليق وعلقتهم، واختمها بالحلا هذا. وسهمنا وسهمكم ألف عافية، وإن شاء الله كنت خفيفة الضي عليكم. لا تنسون التعليق والاشتراك، والما مشترك يشترك، ولايك حلو. مع ألف سلامة.